كنسكن في كاريان طوما انا والاسرة ديالي. يعني كان معايا الوالد وكاين دراري خوتي جوج، وجات الاستفادة الهبة ديال سيدنا الله ينصرو باش عطانا جوج بقعة، جوج ديال الاسر بقعة. حنا عطانا 4 الاسر بقعة وحده. درنا القرعة، كانوا شي ناس اللي داروا معنا القرعة بقاو استافدوا، عطاو جوج بقعة وحنا عطانا 4 بقعة. الامكانية ديالنا حنا ضعيفة، ما عندناش الامكانية ديالنا ضعيفة، ما عندناش باش نبنيو. لظروف العائلية ديالنا، الدراري خوتي جوج متزوجين عندهم وليدات ما خدامينش، وانا ما خدامش، والوالد ديالي عنده تقاعد كيربح 1000 درهم في الشهر، ما عندوش. اضطرينا نعطيو لواحد السيد باش يبني لينا. بنى لينا، خدا جوج ديال l'étage ديالو هو، وواحد خدينا حنا جوج، هادوك جوج قسمهم لينا على جوج، 84 متر مقسومة على جوج. يعني الا حيدنا الدروج والحيدنا غتبقى 26 متر لواحد. الان دابا انا كنعيش انا ووليداتي 7 افراد في نص بقعة، في نص ديال الباطمه، عندي 26 متر. الدري خويا هكاك، الوالد ديالي جاتو صغيرة مشارجه عن البادية العروبية، دابا الان كيعيش في البادية. الدري خويا الصغير خداها، دابا راه عندي تا هو كيعيش 26 متر. وعندي الاخ ديالي الاخر مشى طلع ما قبلوش ديال الوليدات ديالو، دابا راه كاري وخلاها هي خاوية. حنا دابا ضعنا في هاد الاستفادة، ضيعنا البقعة. حنا الان دابا كنعيشو في ضيق، عندي 7 ديال عندنا 7 النفوس كنعيشو في 26 متر. هاد الناس راه ضيعونا، حنا ما قدرناش نهضرو مع الوالد، لان الوالد ديالي كبير، ملي مشى عند السلطة مشى عند القيد قال لي سريا راه الا استافدوا الناس راه غنعطيوك تتبع، غنعطيوك تتجوج بحال الناس. ودابا كيقول للناس انتم مشيتو خرجتو بعدي ما ندير لكم، ولكن اللي ضعنا هما حنا اللي ضعنا. وعندي عندي شكاية درت السيد العامل عمل البرنوصي ما جاوبونيش، الان لحد الان ما جاوبونيش. هي عندنا غادي نبين الاخوان. والان دابا حنا كنتوجهوا برسالة سيدنا الله ينصرو، حنا عندنا الله سبحانه وتعالى وعندنا سيدنا الوحيد اللي كنثيقوا فيه دابا هو سيدنا الله ينصرو. عطانا البقعة وهاد الناس راهم ضيعونا، تكرفصوا علينا. دابا انا كنعيش في نص بقعة، كاين الناس اللي خداو جوج بقعة، حنا عطاونا 4 الناس، 4 عائلة مركبة عطاونا بقعة وحده. حنا ما عندناش باش نبنيوها، عطينا لواحد بناها. الان دابا هو هذاك السيد خدا دار المكازا ديالو تاعو، خدا الباطمه ديالو كيعيش فيها، وحنا كنعيشو في نص الباطمه 26 متر. هادشي راه ماشي معقول هادشي. سيدنا الله ينصرو عطاونا هاد الناس قالوا لينا راه حشومه، راه عيب هادشي، الناس راه تكرفصوا علينا. وحنا كنطالبو سيدنا الله ينصرو باش يتدخل باش ينصرنا حنايا. حنا دابا كنعيشو في الفقر، راه ماشي نعيشو في السجن، ما نعيشو في 26 متر. حرام هادشي الناس اللي كيديروا هادشي راه حرام وعيب على هاد الناس. واش انا سمعنا داك سميتو سيدنا الله ينصرو عطانا، وهاد الناس كيقلعوا لينا راه حشومه. واش انا دابا 4 الناس عطا 4 الناس غادي البقعة، انا غنمشي نطلع مع الوالد ديالي كنسكن مع البقعة. دري خوتي تا كنسكن مع الوالد، الوالد قال لك والو ريبو نخرجوا كاين كاع نخرجوا، خلي الريبة عطاو الناس جوج بقعة، عطاونا حنا 4 الناس بقعة، والناس داروا معنا القرعة، كاين اللي دار معنا هذاك، الناس داروا معنا القرعة هذاك النهار، تا هما كبر مع الناس وعطاو جوج بقعة، حنا خدينا 4 بقعة. علاش؟ ما حنا نجلس حنا راه غابه، والله يستر سيدنا. حنا كنطالب هذه رسالة سيدنا الله يستر، حنا ما كنطالب حتى شي واحد، كنطالب سيدنا الله يستر باش يحل لنا هذا المشكل. حنا كنطالبوا سيدنا الله يستر والله يخلينا الملك ديالنا، الملك ديال الضعفاء، الله يخلينا سيدنا الله يستر. هاد الناس راه ضيعونا، راه تكرفصوا علينا، ما عندناش علاش. حنا دابا كنعيش في نص ديال البقعة، البقعة اللي طولت 675، انا جوج كنعيش الان في امان جوج. انا كنسكن في كاريان طوما، عطاونا البقعة ديالنا في امان جوج، البقعة 657. دابا حنا ضايعين دابا، كنطلبوا الله يستر سيدنا. حنا كنطالب سيدنا الله يسترو، مشينا لعند الدراري شي كاين ما استقبلوناش. انا راه ما عندي والو، ما عندنا لا عامل، ما عندنا لا قيد، ما عندنا اللي دافع علينا، ما عندنا والو. حنا دراوش كنطالبوا سيدنا الله يسترو، هو اللي عندنا المشكل. واخا غادي نمشي درنا شكاية للسيد العامل ما جاوب حتى واحد، حنا راه باقي ندير عندنا هنايا، ما كاينش اللي يهضر معنا، ما كاين اللي يدير معنا حتى شي حاجة. الله يهدي ما خلق وصافي. الناس راه تكرفصوا علينا، حنا درنا شكاية بين ما نمشيو. دابا كنتوجه سيدنا الله ينصرو باش ينصفنا. انا دابا راه كنعيش في ضيق، اللهم عوكاش ولا هاد 26 متر اللي كنعيش فيها دابا، حنا راه مكرفصين دابا وما نقدروش نتسخطوا مع الوالدين ديالنا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وضيعونا وتكرفصوا. ودابا اليوم حنا الناس.